أم محمد بن أبو ظبي بارك الله فيها تسأل تقول يعني إذا عطسنا في الصلاة سواء فرض أو نفل فحمدنا الله هل علينا شيء؟ ما علينا شيء يا أختي أم محمد، لا علينا ولا عليكم. إذا الإنسان عطس في الصلاة وقال الحمد لله، أنه ثبت أن النبي عليه الصلاة والسلام لم يبطل صلاة من عطس فحمد الله، والحمد من جنس أذكار الصلاة، فلو حمد الإنسان المصلي ربه جل وعلا بعد العطاس لا حرج، لكن ما يشمت، ما يقول له واحد يرحمك الله، لا، لكن هو إذا حمد الله لا حرج.